هبطت فيديو البارح تاع خدمة، نخدم على نفسي، خدمة خدمة نخدم. والتعليقات، مانيش نحكي على les faux profils المخدومين اللي بالذمة. انا فما جماعة مشكلتهم اني انا يحكموني نهار هذاك ما تتخيلوش وما يجيكمش لبالكم. رزقي على ربي، والدي راضين عليا، لا اكثر لا اقل. Point final. عملوا faux profil ات للصباح وسبوا وعايروا في les commentaires وعملوا الكل، ما يقلقنيش. نجي للشريحه متاع فما بنيات قلوب مريضه، وه تخوف، بلاش فيلتر، وه ما تصورناهيش هكيكا تخوف. اختي، مش تاخذي فيا لبايك، مش تاخذي فيا لخوك، مش تاخذي فيا لولد عمك، مش تاخذي فيا لواحد من عقاب فاميلتك. راني نخدم على روحي، بالك طلعت نرقص انا، ماني مستوره، لبسي محترم، مانيش نقول في كلام زايد، مانيش نعمل في حاجة تشيني ولا تشين بلادي ولا تشين عائلتي. Donc هكا، donc هوني مانيش نعمل في حاجة غلط باش انت تاخذي موقف، ولو انه ما دخلكش فيا وما تاخذيش مني موقف باللي نعمل بني. انا ولدتني امي حره، طلعتني من كرشها، mais هذاك احترام لبلادي، احترام تربيتي واصلي وقدري، اني انا نختار لبسه محترمه، واختي واحترام زاد للشركة اللي نخدم فيها. ثاني حاجة وثالث حاجة ورابع حاجة، وش بها ماهيش عاملة مكياج؟ وش بها تتكلم هكاك؟ أنا لهجتي، لغتي التونسية نعتز بها، وكلية أنا نحكي كان تونسي. Mais أنا في قانون الخدمة أنا إنسانة لازمني نحكي كيكة باش توصل المعلومة للعرب الكل. معناها أنا عاملة سكريبت حافظته، السكريبت هذاك راني حافظته قداش من مرة يتقص ويتعاود، خاطر أنا نغلط بالتونسي. Donc تشوفوا بنت بلادكم تخدم على روحها ولا عامله فيديو تاع خدمه، يا افرح لها يا اسكت. مش كنت تشوفكم كيكه، معناها راهو فما فلوس وراهو فما، صدقوني مازلت لبعدها. Donc مش وقت بغضكم. Donc باش ما عادش تخافي، باش قلبك ما عادش يوجعك، باش انا ما نقولكش بخ بلاش فيلتر. كل ثلاثة أربعة فيديوهات نطلع لك هكا صابغة روحي بالفيلتر، ومن بعد بخ تترعبي انت بلاش فيلتر، فهمتي؟ نحي follow اختي، ما عادش تتبعيني. انا جاية هنا راني نخدم، مش جاية نرقص. عندي عيله زرقاء في تونس تستنى فيه، الواحد راسه قدك عزيزتي، مش يكفيهم اللي نخدم عليهم نهار وليل، ويا ربيش نكفيهم ويا ربيش نكفي روحي. Donc انا انسانه نخدم على نفسي، لاني طلعت لك باش نعمل لك عرض ازياء باش المكياج ما يعجبكش، وانا راني درا فاش نعمل لك باش الكاريزما ما تعجبكش. هذيك حياتي، انا حره فيها، خدمتي. يا قولي كلمة باهيه خايت، يا سكتي جلاغه. حقدكم وبغضكم وحسدكم طالع في les commentaires، OK. وبالنسبة للجماعة الثانية يعني ضربت لي faux profil باش تكتب لي كلمتين وثلاثه، راني انا عزوز ما يما في جالس، وراني ما نبطلش من الاخر. اها نبطل؟ لا، نخدم على نفسي، خاصة خدمتي مستحيل ونهبط خدمتي ونعيش حياتي كما انا نحب، مش كما انتم تناويني لي. هي يعطيكم ضربه.